السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته كيف حالك يا أخي؟ الحمد لله أنا بخير وكيف حالك؟ الحمد لله أنا بخير، ما اسمك يا أخي؟ اسمي محمد وما اسمك يا أخي؟ اسمي عبد الله المامون، ما شغلك يا أخي؟ أنا تلميذ وما شغلك يا أخي؟ وأنا تلميذ، ما اسم أبيك يا أخي؟ اسم أبي عبد الله المامون وما اسم أبيك يا أخي اسم أبي الشيخ روشن جميل في أي مدرسة تدرس أدرس بجامعة النور الإسلامية دكا وفي أي مدرسة تدرس أدرس بجامعة الإسلامية دار العلوم دكا كيف حال أسرتك الحمد لله كلنا على ما يرام وكيف حال أسرتك الحمد لله كلنا على ما يرام كم عدد أفراد أسرتك ستة أفراد وكم عدد أفراد أسرتك؟ سبعة أفراد في أي محافظة دارك؟ في داكا وفي أي محافظة دارك؟ في جوبل غونج أين تسكن أنت؟ أسكن في داكا وأين تسكن أنت؟ أسكن في داكا إلى اللقاء مع السلامة السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته